d'accord. Donc نخدمو كيفما قلنا ليليس بغيتو ديال الباطو ياك فرفارات الباطو اون هيليس دو باطو اللي غنخدمها كاريمون بسيرفاسي كنحاول ما نخدمش كاع لي سكيس دونك لو سونتر ديالها ولا لاكس ديالها بيان سور سان سيلندر اللي غنجي كاين عندي ماشي في ليكستروزيون بغيت نحل هاد لابارتي اللي في ليكستروزيون ونخرج هذا باسكو غنخدم به donc le point je vais le créer il va être central validé le plan ou pardon la direction c'est suivant Z la deuxième limite نعطيها 0 باش يبقى ليا لو بلان ديالي الوسط وهذا نطلعو غير فيزويلمون بون نكبرو شويه كما قلنا حنا ما نخدموش ا ليشال نخدمو غير فيزويلمون اي جو فاليد واخا ليليس عندها 3 بال هاد لي 3 بال ولا نديرو 4 3 و 4 باطو تيتانيك فيه 3 دونك نديرو 3 غير باش نبقاو ان تروك فيزويلمون اللي نعرفوه D'accord. Pour on a trois pales, donc بيناتهم 120 degrés par rapport le centre. كيفاش نحسبوا لونغل في السيرفاسي؟ شنو هي الحاجه الوحيده اللي كاينه لا في بارت ديزاين لا في السيرفاسيك من غير لي سكيس اللي يمكن نحسبوا بها لونغل؟ سي تو سامبلومون لا ريبيتيسيون سيركولير. دونك نعرفوا كيفاش نحسبوا بعدا. مزيان. Pour avoir une hélice خاصني l'héliquidalité. خاصني لا فورم هيليكويدال ولا لا فورم ديال فيلتاج ولا لا فورم ديال هيليس ما مشاوش بايد في كاتيا جاو سماوها هيليس هي هادي نسيت واحد الحاجه ماشي نسيت واحد الحاجه غنديرها دابا اول حاجه بون غنحط ان بوين هنا اللي يكون نجيبوه مع هذا البلان نجيبوه مع هذا البلان اي جو فاليد لا شنو كنحاول ندير لاكس ça va être Z ولو با هنا ما عارفش ولا اوتور ما عارفش هذه هي اللي نسيتها مي كيما قلنا ساهله نجبدوها غير من ليكستروزيون انا اللي درت هنايا دونك 98 كما قلت لكم ما عبرت والو حسيت غير بيدي وندير لا اوتور ديالو 98 اي لا اوتور ديال لو با باردون لو با الا بغيتو باش يجيني داير 120 دوغري شحال خاصني ناخد سي سامبل خاصني ناخد 98 فوا 3 الا ركزتو معايا مزيان راه تبان لكم الا درت لابيرسو يجيني ما بين هذا وهذا 120 دوغري سور سي كيسيون دو كالكول ديال لو با قسمتو على 3 وخديتو كوم اوتور داكوغ ولا خديت لا اوتور جينيرال وضربتها في 3 وعطيتها لو با دونك ما بين هاد لو بوين وهاد لو بوين كاين 120 دوغري كاين ندير بطريقه اخرى ولكن ما تكونش اكزاكت بزاف اللي هي جو رياليز كما قلنا لونغل كيتحسب باش في الفولوميك بلا ريبيتيسيون سيركولير اللي فينا هي تالفه ليا هنايا فوالا elle est là donc je vais répéter هاد لو بوين لا donc du coup je dois créer un point اللي غنجي نديرو هنا ماشي sur une courbe coordonnée ما كرهتش لو بوين فوالا هاد لو بوين هاد لو بوين يلا كرييتو غندير ليه اون ريبيتيسيون سيركولير deux instances بيناتهم 120 degrés autour de هاد لاكس هو يجيني هنا جو فاليد وهنا غنشد هذا عاوتاني جو فيك سا فا ايتر ان بوين انترميديير بور كريي ان اوتر بوين اللي يكون فوق منه بشحال 98 حنا اللي صايبنا ديال الهدف ديال ليكستروزيون ديال السيلندر فلاكس زد 98 اي جو فاليد الا لاحظتوا سي كوانسيدون دونك الا كاشيت هذا هادو هما لي بوين اللي عاد كرييت دابا سي اون اوتر مانيير وهنا نقدر ندير تو سامبلومون عاوتاني اون دروات ديال هنا ما بين نتا ونتا ونافيكتي لها اون سيرفاس نقول لها بغيتك على هاد لا سيرفاس دونك دوكو كتلصق عليها لاحظتوا غير هو واش الي افيكتيفمون اليبتيك ولا لا هنا جابها اليبتيك وي جابها اليبتيك باغ كونطخ ندير ليها روتور اون اريير
retour en arrière, retour en arrière. وندير اون droite نورمال وما نعطيهاش ان سوبور غير باش نشوفوا اوت شوز. نحاولوا نشوفوا الا درت اون droite نورمال نعرفوا انه كاينه واحد الحاجه سميتها لا بروجيكسيون هنا. ونختار هاد لا droite ونقول لها بروجيتي على هذا ابيرسو تجيني بحال هكا. دونك هذه جو بونس هي اللي ما تكونش دونك هذا الكاش هي اللي ما تكونش بريسيز ما تكونش اليبتيك. دوكو الى افيشيت هذا فين هو هذا غيبان الفرق. داكور. دونك الى بغيت ان تروك اليبتيك سي سوا لي ليس سوا لا droite avec projection avec support. بون دونك هذه ما عندي ما ندير بها نخدم بحال هكا. واخا انا خاصني لا ميم شوز في الاكستريميتي ديال لابال. متفقين معايا؟ ما نمشيش بعيد. اللي غندير سي ان ديكالاج ديال هاد لو سيلندر نعطيه غير فيزويلمون هكا. ومن بعد في هاد الحاله هادي ندير لا بروجيكسيون اللي عاد شفناها ديال هاد لا فورم اليبتيك على هاد لو ديكالاج اللي انا درت. دونك جي كري اون سيرفاس rien que pour réaliser le décalage اللي ما بغاش يخدم. حيد هاد السوليسيون لا بلو بروش عطاني جوج وحده من هنا وحده من لهنا. الا درت سوليسيون لا بلو بروش هنا كيعطيني اوبيراتور سمال بروجيكسيون. دو سوليسيون utiliser la projection désactiver fermer aperçu ça marche pas. واخا دونك نديرو لا سوليسيون les deux solutions en même temps. donc نعاودو projection de ça sur ça. نديرو les deux solutions نديرو aperçu et je valide. واخا garder tous les sous-éléments on valide. donc هذا فيه جوج انا عندي الغرض غير بواحد دوكو خصني نقسمو. شفنا ديجا ديساسومبلاج لدو سيلول. دونك ولات عندي هاد لاكوب بوحدها هذا انكاشي باش ما يديرليش ديرونجمون. ولات عندي هادي بوحدها وهادي ما عندي بها غرض دونك حتى هي نكاشيها. هذا هو اللي عندي بها الغرض مزيان. الوغ كاينين دو شوا. نيت هنا راه كنكتشفوا لي ديفيرون زوبيراسيون اللي كي سون بروبوزي بار كاتيا في السيرفاسي. يا اما نسد هادشي كامل وندير الغومبليساج genre des droites tout simplement une deuxième droite هنا وندير le remplissage اللي شفناه ياك سوا كونترول زد كونترول زد كلي ندير سيرفاس دو راكور. وهنا نقول ليه ديريكتومون بين هاد لا دروات وهاد لا دروات هاد لا كورب وهاد لا كورب باردون الا درت ان ابيرسو ديريكتومون بلا رومبليساج. داكور نفاليدي هادي باسكو سهل مزيان. بغينا دي زاروندي ياك بعدا هادي مبقى عندنا بها غرض نحيدها ما ديرونجينيش جو لا كاش. هنا بغينا دي زاروندي ضروري دي زيليت خاصهم يكونوا اروندي في القناة. دونك شفنا الكوان غير هو ما عندناش هاد لا كورب ديكو غنمشي نليميتيها نجيبها عندي. لا مبغيتهاش كامله بغيت غير هاد لاغيط. واش ما بغاتش ميمكنش هادي وي يمكن ليميت. وهنا ما نديروش كونتينيتي اون بوين نديرو با دو بروباغاسيون تو سامبلومون ما تدورش ملي كتلقى بوين ما تدوريش حبس با دو بروباغاسيون فاليد. وعاوتاني نجيب حتى هادي بيسكو يكون عندي لا ميم شوز ليميت با دو بروباغاسيون فاليد. شنو خصني ندير لو كوان قلنا. دونك لو بروميير اليمون هو هذا لو دوزيام اليمون هو هذا لو سيبور ديالي هو هذا ونزيد في لو غيون وعاوتاني سافا ايتر ان تروك اللي هو بيرمون فيزويل. بيان سور الا بغينا نديمونسيونيو دي زيليس بزاف ديال لي كالكول نورمال ايروديناميك اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك حتى هنا وهنا سوق هنا نبدلو ان بو نجيبو اون فورم جينيريك ديال لي زيليس باغ اكزومبل. داكور مزيان. بقى ليا شنو؟ بقى ليا نقطع شي بشي. كما قلت لكم لا ديكوب سي لون دي زوبيراسيون لي بلو امبورطونط في سيرفاسي. كنقطع هذا بهذا حتى هذا اي جو فاليد صافي.
مابقى عندي غرض حتى حاجة في هاد لي كور. دونك كاشي لي كور مشاو كاملين، لي بوان تا هما كاشي لي بوان، وهذا تا هو جو لو كاش مانيويلمون. مازال عندي دوط زوبسيون. اون ا دي كوم كوا بغينا ان اروندي اللي هو يكون ايروديناميك بور بيرسي لو فلويد ولا لا ولا لو ولا سكو فو فولي. دونك لو فلويد اون جينيرال اللي غندير سي سوا يمكن لي ندير تاك اكستروزيون suivant la direction Z, je peux le faire. ولا كاينه واحد لوبسيون مزيانه خدامه بزاف كيخدموا بها بزاف، سي لا بروباغاسيون. دونك هنا on choisit une extrémité, on choisit qu'est-ce qu'on veut extrapoler ou bien propager, c'est هاد لا ديمونسيون. وهنا لافونتاج ديالها هي انها كت سا غارد كدير لها لاسومبلاج اوتوماتيكمون. دونك الا درنا بحال هكا سي تو سا. اما الا درنا غير ليكستروزيون خصنا عاد مازال اسومبليو ليكستروزيون الاولى مع السينادر الثاني. ما علينا. دونك هنا نبدل غير المود فيزواليزاسيون باش ما يبانليش هذا الخط مزيان. دونك قلنا بغينا ان تروك اللي هو بومبي، اون سامبل ريفولوسيون بو فيغ لافير. ندير ان تي تروك اللي هو مقوس بحال هكا، ندير ريفولوسيون اوتور دو هاد لاكس. ولكن كاينه واحد القضيه ديال الغومبليساج بومباج، ونشوفوا منها حتى القضيه ديال السيبور اللي غنعطيوه اون طونجونس. شوفوا معايا مزيان كتنفع بزاف، وما كايناش غير في الغومبليساج، كاينه في بزاف ديال لي زوبيراسيون وحدين اخرين. دونك هنا le contour il est fermé et je vais choisir هاد le support pour qu'il soit tangent. وما درتش un point de passage، ce qui fait هو يكالكولي اوتوماتيكمون شي حاجه اللي هي هادي. داكوغ. الا بغيت بالضبط ما يوصل ليا حتى لهنا ولا يزيد يكمل، خاصني نكري un point de passage. donc le point de passage avec la tangence et ça va marcher. donc عاوتاني نطلع في الزد، فازي مثلا غير حتى لهنا، ندير ليه اوكي لابيرسو. دونك هنا كيعاود يهبط. داكوغ. الا بغيت نبدلو نشوف واش يمكن نبدلو هنا. وي نزيد نطلعو شويه الفوق اكثر من القياس، نشوف واش يعطيني شي حاجه. ابيرسو لا سي لو ماكس ديالو. كيسيون دو طونسيون. المهم هضره اخرى هذيك. اي جو فاليد. داكوغ. دونك هادي عندي بوحدها، هذا وهذا ما مجموعينش. اللي غندير ليهم بون هاد الجوج سي ان اكس، دونك il va être rempli peut-être percé par la suite par derrière mais bon. غندير ليهم لاسامبلاج هنا aperçu validé. وهادي شنو قلنا ندير ليها اون ريبيتيسيون، ولا نقدر ندير لها ايبيسير وعاد من بعد ندير لا ريبيتيسيون. mais bon je peux faire ce que je veux du moment que je sais ce que je fais. 3 fois validé. Voilà la forme générale. دابا بقى لي غير نرجع للبارت ديزاين. كيف ما قلنا c'est la partie la plus critique. Vous allez voir ça par la suite ملي تكونوا كتخدموا les exercices باسكو ماشي ديما كيصدق لك الغومبليساج. دي فوا كتلقى دي تروك محلولين، دي فوا كتلقى دي تروك ما كاملينش، دي فوا كتلقى دي تروك ما ماسومبلينش، دي فوا كتكون ناسي ان بوان تالف لك في شي قنت حتى هو كيتسيليكسيونا وكيقول لك ما يمكنليش نترومبلي سا. دونك c'est des choses qui arrivent ou avec l'expérience on arrive à les maîtriser. donc هنا l'épaissir ندير هذا راه بوحدها نعطيها بون 2 ملم. نشوف لابيرسو كما كنقول لكم ديما ابيرسو فيزويل عاد فاليداسيون كونتكستويل ولا فاليداسيون لوجيسيال. aperçu valide. وبقى لي غير عاوتاني هنا كاشي لي سيرفاس et c'est bon. Donc on arrive un peu à voir la logique de conception surfacique. الا لاحظتوا كاين بزاف ديال الطرق باش ندير شتى الاشياء اي حاجه، كاين بزاف ديال الطرق. خاصني غير مع لا براتيك كنولي كنعرف لي
اللي الطريقه اللي هي qui prend le moins de temps و la plus efficace باش انها تعطينا اون كونسيبسيون اللي هي enfin اللي داكشي اللي حنا بغيناه. وكيف ما لاحظتوا راه سي بازي سورتو سور لو فيزويل، ما كندويش على الفرفره، كندوي على لي زوطخ بيس اللي خدمنا. دونك هذا ما كان.